السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلق النفس وسواها فألهمها فجورها وتقواها، وجعل الفلاح لمن أصلحها وزكاها. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، أزكى الناس نفسًا وأزكاهم قلبًا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان وسار على نهجهم واقتفى. أما بعد، فيا أيها المستمعون الطلباء والأساتذة الكرام والضيوف والشيوخ العظام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أريد أن ألقي أمامكم خطبة وجيزة حول محاسبة النفس. عباد الله، فاتقوا الله وأطيعوه، هي أقوم وأقوى، واحذروا أسباب سخط الجبار، فإن أجسامكم على النار لا تقوى. واعلموا أنكم لم تخلقوا عبثا ولم تتركوا سدى، بل خلقتم لأمر عظيم. فمن راجع نفسه ربح، ومن غفل عنها خسر. يقول الحسن البصري رحمه الله: إن أيسر الناس حسابا يوم القيامة الذين حاسبوا أنفسهم لله في هذه الدنيا. ويقول أيضا: لن تحب الله حتى تحب طاعته، ومن عرف قلبه عرف ربه، ومن لم يحاسب نفسه فحياته كلها هموم وآلام وحسرات. أيها المسلمون، إن في القلوب فاقة وحاجة لا يصدها إلا الإقبال على الله ومحبته والإنابة إليه، ولا يلم شعثها إلا حفظ الجوارح واجتناب المحرمات واتقاء الشبهات والتعلق الدائم بالله. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن قلوب بني آدم كلها بين أصبعين من أصابع الرحمن عز وجل، كقلب واحد يصرفه حيث يشاء. أخرجه مسلم. ولا ينفع عند الله إلا القلب السليم. قال الله تبارك وتعالى: يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. يقول مالك بن دينار رحمه الله: 4 من الشقاء: قسوة القلب، وجمود العين، وطول الأمل، والحرص على الدنيا. إخوة الكرام، بادروا بالتوبة الصادقة، وزكوا أنفسكم بالأعمال الصالحة، فاحفظوا أيام عمركم قبل خلوكم في قبوركم، واغتنموا أيام حياتكم قبل الفوات، وبادروا إلى الخيرات، وأكثروا من الصدقات، وغيثوا الملهوف، والله يضاعف لكم الحسنات ويجزيكم أحسن الجزاء. وأسأل الله لي ولكم أن يوفقنا لما يحب ويرضى. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.